السلام عليكم حباباتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اللهم صل على حبيبنا المصطفى. Bon، اليوم حبينا نديرو شطيطحه كيف كيف ولا متوم. متوم هي حنايا نقولوا له، منا يقولوا له الشطيطحه. Donc علاش متوم؟ Parce que فيه la viande hachée. كي يكون غير الدجاج وحده يكون شطيطحه، هذه هي. Donc نبداو. عندي اللحم مرحي، عندي حميصه، عندي زعتره، عندي كبابه، عندي فلفل كحل عكري، كمون وسكنجبير. انايا ما عنديش خلاص لي. وعندي morceau تاع دجاج نحطو لهنا، في morceau تاع دجاج حطيته في الطنجره تاعي، ندير عليها دقيقة هاي ليك، ندير عليها كمية تاع الزيت ونديرها تتقلى. بعد ما تقلى نربي عليها الثوم. كي تقلى bien ندير عليها الثوم. علاش؟ باش ما تحرقش. نجي هنايا الثوم تاعي، اللحم تاعي، نربي له هكا ثوم. هاي اللي درت فيها شوية chapelure، ربيت هنايا ثوم. نجي les épices، ندير شوية تاع كمون، فلفل كحل عفوا. نفس هادو اللي درتهم هنا نديرهم عندي في الطنجره. هذيك نخلطهم bien. باش ندير شوية زيت، ونخلطهم. هاي ليك هنا درت les épices تاعي، كيف لك بحال هكا الكمون، درت الزعتره، درت كبابه، ودرت مغرف تاع طوماطيش تاع بايط. نجي هنايا نخلطهم مليح ونمرق. هاي ليك خلطتها، نمرق انايا شوية باش ما يطيب لي هذاك الدجاج بزاف. غير يتغلى plutôt الماء، نرمي هذيك الحميصه تاعنا ما يتغلى. هكا درت كويرات نرميهم ونعاودو نرجعو. جيت هنا بعد ما طابت عندي، حبيت نسقوها كيف كيف. شوفوا ما طيبتها لا في كوكوطه لا والو، غير هديه ولقت عليها واحد السويعه جات هايلة، جات عاقده. انا ما نحبش ماكله شورورو، ما نحبهاش. انا نحبها زعتره بالبزاف، نحب ندريسي بيها، نحب كلش ما في ماكلتها. شوفوا حبيباتي، شوفوا كيفاش جاو، جا متوم بنين. نستناو دقيقة جيب papier بصح هاد la tâche. ان شاء الله تعجبكم، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. وكانت هذه هي طاولتي، شطيطحه قليت les frites هكا des petits dés، قرنون، l'assaisonnement، زيتون، والخبز هذاك تاع الكوشة. والحمد لله يا ربي، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. جوزوا بسلامه البنات.